إذا نمروا الآن لفقرة أخرى اللي هي l'interprétation complexe de la linéarité ولا بصيغة أخرى. إلا عطاونا واحد 3 ديال النقاط وطلبوا منا واش أو سولونا واش هاد لي بوين واش ألينيي ولا ماشي ألينيي، يعني واش مستقيمية ولا غير مستقيمية. مثلا نفترض نقولو سوا A d'affixe ZA, B d'affixe ZB et C d'affixe ZC, 3 points du plan complexe. 3 points du plan complexe. Donc, A, B et C sont alignés si et seulement si et seulement si يعني ça équivalent si et seulement si. دونك نشوفوا شنو هو الشرط اللي خاصو يتحقق. si et seulement si ZB. دونك اللي بدينا به بديتي بزد ا ماشي مشكل، المهم اللي بدينا به كنعاودو نكتبو هنا لتحت ZB sur ZB عاوتاني بحال هكا ننقص ZA ونعاود ننقص ZC. زد ا مثلا بحال سوا درتي هنا زد سي هنا زد ا، سوا درتي هنا زد ا زد سي. المهم هاد النقطه اللي كتبدا بها الفوق خاصك عاوتاني تبدا بها تحت. هذا النومبر كنحسبوه خاصو يكون ابارتيان ا ار، خاصو يكون ان نومبر ريال. دونك هذه هي البروبريتي اللي عندنا. دونك هاد لي بوين تيكونوا الينيي الا كان زد بي موان زد ا سور زد بي موان زد سي ابارتيان ا ار. بصيغه اخرى الا عطاونا واحد 3 بوين وقالوا لنا واش هاد لي بوين سون الينيي ولا ماشي الينيي، اشنو خصنا نديرو حنايا؟ خصنا نحسبوا هاد لو نومبر هذا. الا لقيناه ريال راهم الينيي، ما لقيناش ريال راهم ماشي الينيي. كاين اللي ممكن مثلا ما يحسبش هذا، بحال بديتي من ا خاص تعاود تبدا بها ثاني تحت، خاص تعاود ثاني تبدا بها تحت. دونك زد ا هنا تنقص اللي عجبك، نقصتي زد بي نقص هنايا زد سي، نقصتي هنايا زد سي نقص هنايا زد بي. دونك هاد العدد حتى هو خاصك تمونطريه انه ابارتيان الا كانوا لي بوين سون اليني. كاين اللي غيبدا بالسي، بديت بالسي فوق نبدا بها ثاني تحت، نقص هنا مثلا زد ا نقص هنايا زد بي. دونك كاين اللي غيبين ان هذا لو نومبر ابارتيان ار، كاين اللي غيبين ان هذا ابارتيان ار، وكاين اللي غيبين ان هذا ابارتيان AR. إذا نمروا الآن للسوليسيون ديال هذا ليكزارسيس. دونك عندنا A ستة ناقص I و B دافيكس 1 موان 11 I، C 7 بلس I و D هي لافيكس ديالها هو I. دونك هنايا لا بروميير كيسيون قالك واش لي بوين A و B و C واش الينيي ولا ماشي الينيي، يعني واش لي بوين مستقيميه ولا غير مستقيميه. دونك شنو غادي نديرو حنايا؟ ابليكيو هاد البروبريتي نحسبو اللي بغينا. هي قلنا العدد اللي بدينا به الفوق هذا اللي كتبت هنا نعاود نكتبو هنا. دونك مثلا ملي كنبدا بالبي دونك ندير زد بي الفوق والتحت موان زد ا وهنايا نقص زد سي، حيت لي بوين اللي عندي هما ا و بي و سي. دونك نحسب هاد العدد هذا. الا لقيتو ابارتيان ا راه لي بوين غيكونوا الينيي، الا ما لقيتوش ابارتيان ا يعني لي بوين نو سون با الينيي. دونك هنايا غادي نحسبوا هاد النومبر. دونك زد بي ها هي، دونك 1 موان 11 اي موان زد ا هي 6 ناقص اي. دونك ضروري ما تنساوش الاقواس لحقاش عندي هنايا الموان. دونك عاوتاني زد بي سي 1 موان 11 I moins ZC il y a 7 plus I. Donc ça égale donc 1 moins 11I moins 6 moins le moins il y a plus I tout là 1 moins 11I tout moins 7 moins plus il y a moins I. Donc ça égale là. On نحسبوا هذا النومبر. 1 ناقص 6 هي moins 5 ثم 1 ناقص 11 اي زائد اي هي ناقص 10 اي ثم 1 ناقص 7 اللي هي ناقص 6 ناقص 11 اي ناقص الاي اللي هي ناقص 12 اي. كاين اللي غيشوف هذا لو نومبر هذا
وغيقول لك نابارتيان با ار حيت فيه اي كاينه الاي تحت. لا، باش نعرفوا واش ابارتيان ار ولا نابارتيان با ار خصني نكتبوا على شكل لا فورم الجبريك. خصني نكتبوا على هاد لا فورم اللي هي ا بلس اي بي. الا لقيت هاد بي كيساوي زيرو ديك الساعه عندي الحق نقول ابارتيان ار. اذا اول حاجه خصني نديرها انا خصني نكتبوا على شكل لا فورم الجبريك. دونك هنايا غنطبقوا داكشي اللي شفنا في الفيديو الاول اللي هضرنا فيه على لا فورم الجبريك. هنا كنلاحظ عندي واحد العامل المشترك الفوق اللي هو شحال، اللي هو 5. هو نعمل بها شحال يبقى لي هنايا؟ تبقى لي موان زيرو. شحال غتبقى لي هنايا؟ غتبقى لي موان 2. هنايا العامل المشترك شنو هو 6. شحال يبقى لي هنا؟ تبقى لي موان زيرو. وشحال يبقى لي هنايا؟ غتبقى لي موان 2. دونك هذا هو التعميل اللي عندنا. دابا يمكن ليا نختزل بهذا النومبر هذا كيتعاد عندي الفوق لتحت وعندي الطرف. دونك غتبقى لي في الاخير 5 sur 6. بقى لي في الاخير هذا العدد اللي هو 5 sur 6. دونك هذا العدد واش ابارتيان ار ولا لا؟ بطبيعه الحال ابارتيان ار ما فيهش كاع لا بارتي ايماجينير، ما فيهش اي. دونك هذا ابارتيان ار. دونك لقينا هذا النومبر زد بي موان زد ا سور زد بي موان زد سي لقيناه ان نومبر ريال. دونك شنو غنستنتجو دابخي هاد البروبريتي؟ غنستنتجو ان لي بوين راهم اليني. دونك لي بوين A, B et C sont alignés. Donc sont alignés. Donc là, nous avons la deuxième question. Donc la deuxième question. نفس الشيء. غير دابا غادي نشوفوا لي بوين A و B و D. A مع B مع D. دونك اشنو غادي نحسب؟ دونك الدوزيام كيستيون فيها لي بوين ا بي دي. بدا باللي عجبك كاين شي مشكل. نبداو مثلا حنايا بزد بي موان زد ا سور زد. هذا اللي بديت به الفوق نعاود نكررو لتحت. زد بي موان زد. اش باقي ليا؟ باقي ليا زد دي. دونك سا ايغال. دونك نحسبو هذا النومبر نفس الشيء. لقينا ابارتيان ار لي بوين اليني، ما لقيناش ابارتيان ار نو سون با اليني. دونك هنا زد بي قلنا هي 1 ناقص 11 الاي، 1 ناقص 11 الاي موان زد ا اللي هي 6 ناقص اي، ثم عاوتاني زد بي هو 1 ناقص 11 الاي موان زد دي عطاو لينا هنايا هو اي. دونك ايغال اش. دونك نحيدو الاقواس 1 موان 11 اي موان 6 موان مع الموان هي بلس اي ثم 1 موان 11 اي موان اي. دونك ايغال. دونك 1 ناقص 6 ناقص 5 ناقص 11 اي زائد اي ناقص 10 اي. دونك هنايا تحت تبقى ليا 1 ناقص 11 اي ناقص اي هي ناقص 12 اي. دونك هنا قلنا باقي ما خصنا نكتبو على شكل لا فورم الجبريك. دونك هنا يمكن لك تبان لك ان 5 عامل مشترك الفوق ولكن تحت ما عنديش شي عامل مشترك. دونك هنا خاصني نضرب فاش؟ خاصني نضرب في المرافق في الكونجوغي. دونك خاصني نضرب في المرافق ديال هذا العدد. هاد الطريقه راه شفناها ديجا في الفيديو السابق كيفاش يمكن ليا نكتب عدد على شكل لا فورم الجبريك. دائما نرجع للفقره الاولى باش تشوف كيفاش كنكتبوا هذا العدد هذا على شكل لا فورم الجبريك. دونك غنضربو في المرافق. دونك تبقى لي موان 5 موان 10 اي ولتحت عندي 1 موان 12 اي غنملتيبليو باغ لو كونجوغي. نضرب فيه الفوق والتحت باش ما يكرياش عندي التساوي. شنو هو المرافق ديال هذا العدد؟ لينا هو 1 هنا ناقص دونك غنربطها زائد. دونك هو 1 زائد 12 الاي. 1 زائد 12 الاي. مزيان. اذا دابا غنحسبو لتحت. علاش حنا ضربنا كاع في هذا المرافق؟ باش تحصل على متطابقه هامه. شنو هي المتطابقه الهامه؟ هي هنا عندك ا موان بي في ا بلس بي. دونك هي ا او كاري موان بي او كاري، يعني ا او كاري موان شنو هو بي؟ بي هو هذا كامل. هذا هو ا هو 1 وهذا هو بي هي كلها ديك 12 اي. دونك موان 12 اي لو تو او كاري. نمسحو هادشي.
دونك الفوق ندير لنا شرط ناقص 5 في 1 هي ناقص 5 ناقص 5 في 12 اللي هي 60 ثم ناقص 10 في 1 هي ناقص 10 اي ثم ناقص 10 في 12 هنا كاين شويه د الحساب دونك هي 120 اي باقي ما كملتش نكمل في هاد الصفوره في النهايه دونك ايكال دونك هنايا شحال ناقص 5 هنا خاصني واحد اوكاري ناقص 12 في ناقص 10 دونك هي 120 ولكن اي في اي هي اي اوكاري دونك هنايا ناقص 5 شنو هي 60 اي ناقص 10 اي هي 50 60 ناقص 10 هي 50 ثم ناقص 120 مضروبه في شحال هي اي اوكاري قلنا ان اي اوكاري هي موان زان دونك فوا موان زان مزيان لتحت ان اوكاري فاش موان شنو عندي الضرب دونك عندي حق ندير هذا اوكاري ونضرب في هذا اوكاري دونك 12 اوكاري في اوكاري مزيان دونك ايكال دونك ناقص 5 زائد 50 اي هنا ناقص هي زائد 120 ثم في الاخير هنايا في المقام دونك شحال هي اي اوكاري اي اوكاري كنعرفوها هي موان زان في هاد الموان تعطيني بلوس هادي موان زان في هاد الموان هي بلوس بتبقى 12 اوكاري الا حسبنا 12 اوكاري نلقاوها 144 دونك هنايا ناقص 5 الا زدتيها 120 تبقى لك شحال تبقى لك 115 ناقص 50 اي ولتحت هنايا الا حسبنا 144 زائد 1 اللي هي 145 اذا في الاخير نكتبوا على شكل لا فورم الجبريك دونك تبقى لي هي لا بارتي الجبريك هي 115 على 145 ممكن تختزل ولكن ماشي مشكل حنا ماشي هذا هو الهدف ديالنا ثم ناقص 50 على 145 مضروبه في اي هذا ممكن تختزل ولكن ماشي هذا هو الهدف ديالنا حنا الهدف ديالنا بغينا نعرفوا غير واش هذا النومبر هذا ابارتي انا ار ولا لا اش كتلاحظ هذه هي لا فورم الجبريك دونك هذه لا بارتي ريال ديالو وهذه لا بارتي ايماجينير ديالو اللي هي بالموان لا بارتي ايماجينير ديالو دونك هذا واش كابارتي انا ار بيان سور نابارتيون با ار علاش لحقيتاش فيه واحد لا بارتي ايماجينير باش يكون في ار ما خاصش تكون في هاد لا بارتي ايماجينير دونك حنا حسبنا هذا النومبر هذا ولقينا هنا بارتيان با ار اذا شنو غنستنتج دابخي لا بروبريتي بريسيدونت دونك لي بوين شنو هما هاد لي بوين باش خدمنا ب A و B و D les points A B et D ne sont pas alignés